سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وصحتكم مزيان البنات. كنبغي نشكركم بزاف بزاف على الدعم ديالكم والطلب اللي طلبت منكم ودعمتوني وشجعتوني. البنات اللي تابوناو عندي تنقول لكم مرحبا بكم. كنتمنى تلقاو داكشي اللي كتبغيو عندي، وكنتمنى كاع لي فيديو اللي كنحط لكم زعما ما يكونوش ثقال عليكم على خواطركم، وكنتمنى ربي يسهل على الجميع والله يشافي الجميع والله يعطي الصحه للجميع. هذا هو المهم، الصحه هي كل شيء. سمحوا لي نجاوب في التليفون ولا على الاقل نقطع. سمحوا لي البنات، انا رجعت لكم، غير كان التليفون الاخر كيصوني. كيف قلت لكم البنات كنبغي نقول لكم شكرا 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 بزاف، وبوسه لكم كبيره كلكم البنات كلكم. الله يعطيكم ما تمنيتو بخاطركم، الله يسهل عليكم. فعلا دي ميساج اللي جاوني زوينين غزالين. كنبغي نقول كاع البنات اللي صيفطوا لي ديك لي كومونتير زوينين، راه دوك لي كومونتير هما اللي كيخليوك تشجعي وتزيدي تعطي اكثر واكثر. والله العظيم البنات ملي كنلقى ديك لي كومونتير الا كنولي نجتهد، واخا كي كنقول لكم في الاول راه ما عنديش اللي كيعاوني، ما عندي لا اللي كيدير معايا لا مونتاج لا والو، راه كلشي مني انا. ملي كنشوف ديك لي كومونتير تنقول لا خصني نعطي للبنات، خصني ما نغيبش عليهم، خصني كل مره نعطيهم ما ربما يبغيو يخيطوا جلابه ما يعرفوش الموديلات اللي داخلين حاليا، ما يعرفوش الالوان اللي كاينين في طوندونس. هادشي اللي كيخليني نزيد نعطي اكثر واكثر. المهم بلا ما نطول عليكم البنات بزاف الهضره، انا نبارطاجي معكم شي جديدات الى عجبكم. كيف كنقول لكم ديما، الى عجبكم تاخذوهم مني مرحبا بكم على الراس والعين. راه اثمنه زعما مناسبه. الناس اللي كيكونوا على في الداخل الامانه كتكون على حسابكم، كتكون على حسابنا، لان ما بقاش ديك القضيه ديال الامانه تخلصيها انت، الامانه كنخلصها انا. شحال هذيك كاين اللي كيقول لك انا نتكلف بالامانه، كاين اللي تيقول لك تكلفي انت. مي دابا حاليا ما بقاش الكليان اللي يتكلف بالامانه، انا اللي غنتكلف بالامانه. الو غادي نبقى نعطيكم الاثمنه داخل فيهم 50 درهم ديال الامانه في هذا الشيء داخل المغرب. خارج المغرب راكم عارفين دي اش ال هي باش هي اللي كنتعامل معاها، لان دي اش ال هي اللي كاين فيها ثمن شويه مرفق، ولينا دايره معاهم دايرين واحد الكونفونسيون معاهم. كينقصوا لنا 50% ملي كنبغيو نصيفطوا لبرا. هادشي اللي غنقدر نقول لكم. ما تمشي لين بقاو معنا. اذا نبدا لكم اول جليبه، هي مليفه. هادو اللي غنوريكم دابا ما ديوش مليفه. هانتوما كاين هاد المليفه هادي فيها الطريزه بهاد اللوينات هادو، هما اللوينات اللي مشعشعين فلاشي شويه. العقيدات درنا شي عقيدات جدادين زوينين البنات، شوفوا كي تيجيو غزالين. وحاولت ندير ليها بالرشمان بدوك اللوينات اللي عندي في، هانتوما شفتوا دوك اللوينات اللي عندي في الطرزه. شفتي كيفاش كتجي؟ راه ما كتبانش لكم البنات، هانتوما بدات تجي انيقه وغزاله. نحاول نبعد شي شويه التليفون. فوالا لا والو. المهم هادو درنا ليها بالرشمان بهاد الالوان هادو البنات، سمحوا لي بهاد اللوينات هادو. شفتوا كيفاش كيجي هابطين حتى لتحت، وجوج فتيحات الكتاف طايحين كيف العاده. كي قلت لكم الطرزه غزاله كلشي باليد. هذه العبار تلبس الاكس ال و 2 اكس ال، لبست 3 اكس ال، لان لكم هاد الكتاف طايحين كيعاونونا في العبارات بزاف. بحال مثلا هاد العبار هذا يقدر يلبس حتى 3 ديال لي ميزور واخا. وكاينه هذه في البلوغ حتى هي زعما نفس الموديل. نتوما شوفوا اللوينات اللي خدمنا بهم، بلورانج الموف واحد البلو سيال حتى هي جات غزاله. ودرنا ليها نفس الخدمه نيت هنايا في خلاص العقيدات. كيف كتعرفوني انا تنقول لكم ما نديوش على هاد التكماش هذا. ما عاد جبتهم من المصبانه، واخا عاد جبتهم من المصبانه لهم ليا بقاو عندي من البارح وما عندي في الدار، داكشي باش تكمشوا. هانتوما شفتوا اللوينات اللي خدمت بهم
اللي طرزت بهم هما اللي كدير بهم دوك السنينات. كتجي حتى هي زوينه حتى طايحين، حتى هي نفس العبار، حتى هي تقدر تلبس كي قلت لكم تلبس جوج ثلاثه لي ميزور. بغيت نقول لكم البنات على واحد الموديل عاد خدمته مازال ما كملش، مي كامل عندي هذا الموديل غادي نوريه لكم. ها انتم شوفوا هذه فراشه درت لها انا هذا الستيل هذا، درت لها بدلت لها شويه الموديل، شفتوا كيفاش جات بس غزاله. ودرتو هنايا في الجلايل حتى الجلايل ها انتم شوفوا كيفاش كتجي حتى بالجلال جات زوينه، جات غزاله. كاين هذا الموديل هذا ديجا خدمنا بحالو، هذا شويه عمر عليه. هانتوما هذه ديجا خدمت بحالها، راه ديجا عاودنا خدمنا. هاد تبعت هذيك خداتها واحد الكليانه وخدمنا هذه زدنا شويه فيها الحجر عمرناها شي شويه. هاد الزواقه هذه كتجي هنا وكتجي هنا في الكتيفات، شفتوا حتى هي كتجي زوينه وانيقه. كاين هاد القفيطي حتى هويا فطان في هانتوما. هذا فواحد والله ما عرفتش كيفاش السومو، هذا السومو في السومو ايوا ماشي داك السومو بارد، مش السومو مغلوق. شوفوا كيفاش كيجي بهاد الهندسه، وخدم كله بالعقيق. خدمناه بالعقيق. كيف غنقول لكم انا العقيق اللي كنخدم به بلا ما نعاود نقولها لكم، ال جي بي هو اللي كنخدم به. درنا مسيحات شويه طالعين هانتوما، وجمعتهم انا بالدريس وخليتهم مفتوحين. هادشي اللي نقدر وعندهم الجدول ديالو انا غادي نوريه لكم. شوفوا العقيق هنا الجدول ديالو فين هو ها هو الجدول ديالو. واعد درنا داك المجهد اللي ولاو دابا هما اللي ولاو طونطونس بحالي هما اللي كاينين. وهذا مكان البنات كيف كنقول لكم. باقي عندي موديلات ما كملتهمش ديال الجلالب، ولكن احنا غادي دقه راكم عارفين يدي وحدي. وكاينين جلبات اللي داو هما اللي هما بارطاجيتهمش معكم دوماج، مي زعما ماشي شي حاجه جديده، غير داكشي نيت اللي ديجا وريتو لكم وتخدم. ماشي تخدم خداوهم من عندي طالعين اللي جديد. زعما راه كنحاول ما امكن نبارطاجي معكم الجديد، ولا كنحاول البنات اللي طلبوني باش نبارطاجي معكم العقيق اللي كنخدم به. شي نهار ان شاء الله غندير لكم لا فيديو ديال العقيق كله اللي كنخدم به، ونوري لكم الماركه اللي مزيانه والماركه اللي كتمسخ واللي ما كتمسخش. وهذا الشيء اللي غنقدر نقول لكم. المهم اللي كان عنده شي سؤال تسولني مرحبا على الراس والعين. تقضيه غنمشي غدا نتقضى. اللي كانت بغات شي حاجه تعاود تعيط عليا في التليفون في واتساب كيف تنقول لكم ديما باش تكومونديها ليا. البنات اللي وصاوني راه ديجا قلت لهم لا كوموند ديالهم نجيبها لهم ان شاء الله. يلا البنات كنبغي نقول لكم شكرا بزاف، شكرا لكم على الدعم ديالكم. بقاو مدعميني، بقاو تشجعوني، انا راه كسوله. بقاو تشجعوني وبقاو تدعموني ان شاء الله، وما يكون غير الخير. ودعيو معايا دعيو معايا ان شاء الله حتى انا ندير المحل ديالي وتجيو عندي وندير افتتاح ونعرض عليكم كلكم وحده حتى وحده ما ننسى. يلا باي باي ليكم البنات وشكرا بزاف.